ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا بقى، هنعمل كبد وقوانص مع بعض كده، طعمها حلو قوي. وكانت طريقة سهلة وسريعة جدا. زي ما انتم ما شايفين طبعا. اللي ما اشتركتش بقى في القناة تخش تشترك وتدوس على كلمة الكل عشان يوصل لها كل جديد. وعايزة لايكات حلوة كده منكم كتير. وبحبكم كتير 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 بصراحة. وبشكر كل اللي بيتابعني. انتوا على راسي من فوق والله العظيم. بصوا بقى. هنا على فكرة يعني الليمون. آه لما تعصري نص ليمونة قسما بالله بيديها طعم حلو قوي قوي. وبيديها مزازة جميلة جدا. طبعا انا مش صابرة لحد لما اقعد اكل. فانا قلت لا، لازم ادوق معاكو. الكبد وقوانص عاملة ازاي وطعمها عامل ايه. طبعا طعمها تحفة، انا بقول لكم طعمها تحفة قوي. معلش انا اتاخرت عليكم بس عشان انا واخده دور بردي كويس كده محترم، بس الحمد لله. يعني الحمد لله بقيت احسن يعني. زي ما انتم ما شايفين طبعا طعمها حلو قوي قوي، وكانت طريقه سهله جدا جدا. ويا رب وصفه اليوم تعجبكم، وما تنسونيش بقى في لايك حلو كده قمر زيكم. يلا نسمي الله ونصلي على الرسول واقول لكم هنعمل ايه. هنا معانا طماطم زي ما انتم ما شايفين، وبصل وفلفل رومي. وهنا معانا الكبدة. طبعا مغسولة كويس ومنقوعة في ملح وليمون. يا جماعة ما تنقعوش اي حاجة في خل، الخل بيثبت الزفورة. طبعا انا خليت بتاع الفراخ يحط لي كام قناصة كده عشان انا بحب الكبدة اكتر. هنا حطينا معلقة سمنة حلوة وشوية زيت. اللي حابة تعمل بسمنة بس تعمل، اللي حابة تحط زيت وسمنة تحط، بس انا بصراحة بحط زيت وسمنة. بيبقى حلو قوي. هنا بصوا القوانص بتاعتنا اهي. بصوا هي كام واحدة يعني. طبعا انا قسمتها نصين، يعني انا مش بقسمها كذا واحدة. اقطعها يعني القناصة كذا حتة، لا هي نصين بس. طبعا زي ما انتم ما شايفين كده، نزلتها في السمنة والزيت. خدت صدمة كده وايه، وهشوحها شوية. وهحط شوية فلفل اسمر. شوية حلوين كده. زي ما انتم ما شايفين هتقعدوا بقى تقلبوا فيها شوية لحد لما تحسوا ان هي خدت لون. وبعد ما هتاخد اللون هقول لكم بقى هنعمل ايه. طبعا عايزه لايكات كتير ودعوه حلوه كده من قلبكم. وبحبكم كتير جدا. بصوا حطيت هنا على القوانص كوبايه ميه. طبعا بعد ما تتشرب الميه ديت هرجع وهقول لكم هنعمل ايه. بصوا طبعا هغطي بقى كده، انا هبقى عماله اقلب، يعني أنا مش عارفه انا عماله اقلب كل شويه ليه يعني. بس اهوت خلاص كده، ايه هنستنى لما الميه تتشرب بتاعتها. وبعد كده بقى هننزل ايه بالبصل. بصوا كده اتشربت خالص معانا. والقوانص كانت دخلت في السوا. تمام. لازم تعملوا القوانص الاول، تسووها شويه الاول عشان خاطر القوانص بتاخد وقت. اما الكبده ما بتاخدش وقت يا جماعه، عشان تبقوا عارفين الكبده تتحط في الاخر خالص لانها ما بتاخدش وقت. بصوا بقى نزلنا هنا بالبصل. وهجيب بقى كام فص توم كده حلوين. وهقطعهم. بصوا زي ما انتم ما شايفين كده عماله اقطع في ايه، في التوم. طبعا انا التوم دوت مفرزاه عشان تبقوا عارفين، بس ايه، شايلاه صحيح مش فرماه. عندك مفروم حطي معلقه صغيره. هنقلب بقى وهتشموا بقى الروايح جميله جدا بصراحه. كانت ريحتها حلوه قوي. طبعا هتقعدوا تقلبوا لحد لما البصله تدبل معانا. وتحس ان التوم اتحمر، ده يعني دخل في التحمير. طبعا اللي بيحبها سبايسي يحط فلفل حراق، اللي ما بيحبهاش سبايسي ما يحطش فلفل حراق، يحط رومي بس. طبعا هنا عشان بعمل الاكل بيبقى سبايسي شوية، فبيقعدوا بقى ايه، بيبقوا زعلانين ان انا عاملاه سبايسي شوية، ورغم كده مش سبايسي قوي يعني، بس يلا. حبيت ايه، احقق لهم الامنية بتاعتهم وما احطش فلفل حراق. بصوا هنا طبعا حطيت في الحلة التانية ديت معلقة سمنة وشوية زيت، ده للرز. طبعا هننزل بقى بالطماطم بتاعتنا. وهنحط ربع كوباية مية بس لحد لما الطماطم بتاعتنا دي تحسوها ان هي اتسبكت. والله يا جماعة الوصفة دي جميلة جدا جدا جدا، وطعمها كان فوق الخيال. بصوا هنا طبعا هننزل بقى بعد الزيت والسمنة مساحوا وسخنوا. هننزل بقى بالرز بتاعنا. بصوا الحلة عمالة تجري، يعني انا مش مالكة ان انا ايه امسكها.
تمام. بصوا بقى مسكتها اهي. وطبعا بقى هحط شوية ملح. الرز الابيض ده يا جماعة عشان يطلع معاكو حلو قوي لازم تشوحيه في سمنة وفي زيت. يعني لازم تشوحيه في السمنة وفي الزيت. اللي حابة تعمل سمنة بس تعمل، وبتاع دوت وما تحط الزيت. بس قسما بالله الزيت بيخليه مفلفل يا جماعة، عشان تبقوا عارفين زيت على سمنة بيخليه فلفل. طبعا حطيت هنا شوية ملح معانا. طبعا وعمالة بقى ايه اقلب فيه زي ما انتم شايفين كده، بشوحه كده على النار. ما تخافيش مش هيتحمر معاكي، لا شوحي، افضلي شوحي فيه شوية كده لحد لما تحسي ان انتي يعني تحسي ان ايه، اتشرب كله من السمنة. ماشي. هننزل بقى ايه بالمية بتاعتنا. طبعا انا مش بعاير بالكوباية، انا بعمل كده. كنت عامله لكم فيديو قبل كده طريقة الرز ازاي للي لسه مبتدئين. بس انا يعني ما عايرتش بكوبايه. طبعا هنا بصوا الرز بتاعنا بصراحه بسم الله ما شاء الله. بدأ يتشرب معانا خلاص. هنبدأ بقى ان احنا نوطي عليه. تمام. وهنرجع بقى ايه للكبد وقوانص القمر بتاعتنا. هنا بقى كانت الطماطم اتسبكت زي ما انتم ما شايفين. هننزل بقى بالكبده. لازم يا جماعه تنضفوا الكبده كويس والقوانص، وتنقعوها في ملح وليمون. واذكري الله طول ما انتي واقفه كده، الحاجه هتطلع معاكي جميله، وسمي الله زي ما انتم ما شايفين. طبعا بقى ايه، هنحط بقى شويه فلفل اسمر، واحده مرقه دجاج. انا حطيت في الاول فلفل اسمر، بس انا هحط شويه تاني يعني. وهبدا بقى ايه هقلبها. هي طبعا الكبده يا جماعه ما بتاخدش على فكره 10 دقايق على النار، ما بتكملش، لانها بتستوي بسرعه. وديت 7 بهارات. طبعا بصوا هنا كانت بدأت تخلص معانا. هي خلصت معانا. هننزل بقى بالفلفل. ليه طيب يا مروه ما حطيتيش الفلفل طيب مع الطماطم؟ لا عشان خاطر الفلفل يعني ما يتهريش مع الطماطم. حطوا الفلفل في الاخر هيديها طعم حلو قوي. وزي ما انتم ما شايفين كده هتحسوا يعني بالفلفل ان هو لسه يعني زي ما هو مش معجن بصراحة والكلام دوت. هنا الرز كان ايه خلص معانا. انا حابة ان انا اوريكم. انا عاملة في حلة صغيرة بصراحة عشان خاطر ايه ما يقعدش عندي. طبعا اديكوا شايفين يعني الدنيا عاملة ازاي والغلا. فانا بعمل شوية صغيرة، ولو عوزت تاني هعمل. هنا كان الرز استوى معايا، والكبد وقوانص كانت استوت خلاص. شايفين الفلفل الرومي؟ بصوا مش مستوي قوي، عشان خاطر لو استوى قوي هيتدارى في قلب الكبد وقوانص والطماطم والبصل والكلام ده. طبعا هنا بقى كنا بنغرف، ودي كانت وصفة اليوم بتاعتنا. وما تنسونيش في لايك، واللي ما اشتركتش في القناة تخش تشترك وتدوس على كلمة الكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.